بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. النهارده فطرنا كرنب اللي احنا كنا مخزنينه مع بعض. زي ما انتوا شايفين انا طلعته من بالليل يفك براحته، لان هو طبيعة الكرنب بيحتفظ بالميه زي ما قلت لكم ايام ما كنت بخزنه. والله زي العسل. في ناس كتيره بتعيب عليه، طب والله معسل ولا مجلد ولا حاجه. بص انا كنت حاطه في قلبه ورق خاص عشان خاطر يحتفظ بايه، يمتص الميه يعني ومنه يستوي يعني بقى معاه. وده بصل اللي احنا كنا مخزنينه مع بعض برضو، فحطيت الزيت ونزلت عليه بالبصل يتشوح معاه. وبعد كده بتاع ده هننزل بقى بعصير طماطم. بصوا هي تحس ان الميه بقت الزيت عمل يعني معكر الزيت، الميه اللي في البصل بعد كده بيرجع لما بيتبخر بيرجع للزيت عادي زي طبيعته. بصوا دخل في، بصي ان هو قرب يعني ايه، يسكر في الحله من الجناب اهو، يعني دخل على اصفرار غامق كده. احنا مش بنحب نغمق، انا بحب الحاجه ده يعني صفرة فاتح كده، يعني بعد الدبلان على طول. بصوا بقى الزيت بقى نقي ونضيف ازاي. عصير طماطم بقى وننزل عليه. هي الطماطم متسبكه اللي كنا مخزنينها في الفريزر. هي لسه بصوا كده لسه عايزه ايه فيها حبه ميه بسيطه. ودي خضره برضو كانت ماما زرعاها وانا خدتها منها وقلت لها هاتيها، راحت عامله بقى البتاع. هي مش يئست، انا يئست بقى. هي بقى حاطه في البلكونه تحت، في البلكونه بتاعتها يعني، زرعه في بتاع ده اللي هي البوكش الخشب والبلاستيك. زي ما انتوا شايفين بقى حطيت الخضره تحت عشان خاطر ما احطش عليها الصلصه تبقى سخنه تقوم تسود. وملح وفلفل وبهارات وكمون وحبه شطه. قلبتهم بقى في بعض كده، وبعد كده برضو حطيت الصلصه. زي ما انتوا شايفين بقى الصلصه نازله سخنه مولعه، فانا ما رضيتش احطها على الخضره عشان كده. والكل بيعيب على المحشي يقولك مجلد، مش بيجلد. هو ساعات بيجي معايا دلع، يعني الكرومبه بتبقى جايه دلع. بروح انا حاطه ميه بسكر، يعني ميه مغليه على الولع، واروح مسقطه فيها الكرومب بمعلقه سكر، يسكر معاكي. بس مسافه يعني بصي حط وطلع على طول، مش اسيبه يستوي لا. بتقلبي بقى الصلصه كده وتخليها غامقه شويه، بحيث معاكي الطبق يطلع ايه مظبوط، تبقى طماطمه مظبوطه. دي اعواد الخضره اللي احنا كنا حاطينها في الاول، ودي الحله مكان الصلصه. انا مرضتش اغسلها بصراحه، كنت ممكن اغسلها بس انا قلت خليها ايه برضو لو فيها صلصه ولا حاجه تطعم الصبع من بره، وتحمر صبع الكرنب كده من بره. احنا بنحط الاخضر تحت عشان لو شاطت الحله او حاجه، بس ماما بتاكله. بس هو طعمه حلو فعلا يعني بصراحه، ده اللي بابا طايله الشمس.
فبصوا ما شاء الله الورق بقى لما بتفردوه يعني على شبكه او على حاجه. انا كنت اقعد اقول للعيال رصوا لي على البلكونه، يعني ايه على حرف الطبق، زي اللي بنشر كده، يعني إيه على حرف الحل اللي هشتغل فيها في الايام العاديه. فانا بقعد اقول لهم البلكونه يعني عشان يفهموا. فانا لما نشرته كده برضو نشف وعرفت امسكه بقى، يعني الميه بخرت منه. انا بعرفش املى الصوابع، هو صوابعي لازم تطلع صغننه كده. اصلا لو مليت الصوابع كده كده الرز هيطلع براه بره كفايه الصوابع. انما احنا بنحاول نسيب طرف الصابع من هنا وطرفه من هنا. بصوا ما شاء الله الورق جميل. والاخضر انتوا تشوفوا بقى لما يستوي في الاخر الفيديو، الاخضر على لونه والابيض على لونه، اللون ما غيرش سبحان الله. هي الحله دي كانت مشكله اخضر غامق في اخضر فاتح في ابيض في ليموني. فيعني في ناس كتير بتقول انت بتعملي صوابع كله 3 4. اعمل هو صوابعي كده، صوابعي رفيعه، اعمل لكم ايه؟ اصل اللي بيجي ياكل عندي يقول لي لا انا بنحبه تخين شويه، انا ما بعرفش اعمله تخين، ايدي خدت على كده. بس انا بعمل محشي حبه عسل يعني طالعه لعمتي الله يرحمها. هي ماما بتعمل حلو كل حاجه، بس لازم كل واحد يطلع، يعني في حد طالع لاهل ابويا ابوه كده. فعندي عم الله يرحمها والله كانت بتلف الحله في 5 دقايق، وسريعه سريعه سريعه. انا مش عارفه اوصل لها في السرعه بتاعتها، انا بطيئه شويه برضه. بس ورق الخاص بقى اخضر على لونه، ولا هنسلقه ولا هنعمل فيه حاجه، طالع من الفريزر زي الفل. مش عندك ممكن تعمليه لوحده وتحط عليه ورق ليمون، يطلع ايه ورق عنب. كنت بحاول اعمل دول سمبوسه كانوا 2 كبار. فهي بصراحه مش كنت عارفه اتحكم، فكانت عايزه تعمل على البلانش. واما تعملوا الحلل ما تملوهاش على اخر الحله دي. انا مليتها بتاعت اللي هي الخاص بصراحه طلعت لفوق رفعت الغطا. حتى انا هشاور لكم عليه لو شفتوها وانا بوريه لكم ساعه المستوى. طلعوا 4 صغير سمبوسه وخلاص حلو. حطيتهم في الحله دي عشان اقفل بيها بس، وبعد كده انا عملت الحله بقى تاني الباقي. الناس كلهم كانوا المحشي في اول رمضان. بصراحه انا مش كنت يعني كنت عايزه اغير، مش كنت عايزه اكله في رمضان، يعني في اول رمضان يعني. بس انا عشان المصداقيه فكمان كنت مخزنه معاكم، فقلت اطلع لكم اللي انا مخزناه. والله زي العسل، مش مجلد، وعسل زي ما قلت لكم، وطعمه جميل قوي. يعني اللي عايز يخزن يخزن براحته، بس اهم حاجه يطلعه يفك. لقيتيه مجلد معاك او دلع زي ما قلت لك. انا مره يعني كنت مخزنه كرومبه اجت دلع، رحت حاطه حبه ميه في حله صغيرين، وربع معلقه سكر او معلقه شاي من اللي هي بتاعت معلقه الشاي اللي بنقلب بيها، حطي فيها سكر وتنزليه وتطلعيه على طول، ما تسيبوش يستوي عشان يبقى الكرنب معاك مسكر، ورق الكرنب معاك مسكر. بس ده اللي انا عملته في مره برضه، فبصراحه كان طعمه حلو. اللي بيخلي الكرنب مجلد ان هو بيحتفظ بالميه. بس ما شاء الله الورق الخاص جميل. دي حله وسط صغيره كده اللي هي بتاخد يعني كيلو الا ربع رز كده، او ممكن كيلو. انا مش عمري عملت فيها كيلو بصراحه، انا كنت طول عمري بعمل فيها اللي هي يعني 4 كوبايات رز، ما اعرفش بقى يطلعوا قد ايه، مش وزنتهم يعني. كده بقى الحله دي خلصت، واعمل انا بقيه الرز كتير بقى. رحت عامله بقى حله صغيره من ايه
من الاخضر ده. وبقى كام صابع كده كانوا خضر برضو حطيتهم. بصوا ما شاء الله جميل ازاي، زي العسل. وفرخه كده حطيتها على الولعه معلقتين صلصه، ما كانش عندي طماطم متاحه تحت ايدي، ورق لوري وحبهان وملح وفلفل وحبه قرفه. بس كنت بقلل بقى البهارات عشان الشوربه تطلع ايه نقيه، مش بكتر في البتاع، لان انا عاملاها بودر، التوابل بودر. بصوا ما شاء الله بقى الشوربه جميله نقيه وجميله، مع ان عليها معلقتين طماطم. حطاه الساعه 5:10، طفيت عليه 6:05، وهو بقدم 6:05. انا كنت حاطه الحله دي كده بس عكست بقى، ما هي الحله دي مش اللي عندي كبيره، مش هتسوي الحله دي. وطلعت كيس ملوخيه من الفريزر وعملته اهي. بصوا بقى ما شاء الله الملوخيه جميله. وبصوا بقى الحله كنت بقول لكم، بصوا الغطا طفى ازاي، علي الصوابع قبت لفوق. دي اللي كنت بشرحها لكم، يعني المفروض الحله تبقى ناقصه رصه، بس هي بقى ما رضيتش افضها بصراحه. دي مظبوطه وزي العسل، اللهم صل على النبي وعلى جمال النبي، حاجه تشرح القلب. انا كنت بحب الكرنب اكتر من البتنجان، كنت بحب البتنجان كنت بحب الكرنب. بصوا الاخضر على لونه، لو ركزتوا مش لونه مش غير من التسويه اهو. بصي اخضر جميل، اخضر زرعي زي ما بقول. والملوخيه خضرا وجميله، بس هي بتقلكوا عشان هي على بعضيها. والابيض بصوا عامل ازاي، ما شاء الله جميل. ولايك وشير واشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس.